حبيبتي، شنو اللي خلاك تختاري هاد اللباس بالضبط؟ ماما عافاك، راه كلشي كيلبس بحالو عادي. عارفه باللي كاع البنات كيبغيو يلبسوا بحال صحاباتهم، وانا ما جيتش باش نحكم عليك ولا نجرحك. واش عارفه باب دين الاسلام ما كيعتبركش مجرد جسم، كيشوفك جوهره، كيشوفك انسانه كرامتها اغلى من انها تعرض جسدها لكل واحد. ولكن ماما غير لباس. صحيح غير لباس، ولكن اللباس كيقول رسالة. انا بغيت الرسالة ديالك تقول انا نحترم راسي وما محتاجه حتى واحد يشوف جسمي باش يحترمني او يعجب بيا. الحشمة ماشي حرمان وماشي تخلف، الحشمة اختيار راق، والله سبحانه شرعها لانه كيعرف شنو كيحفظ كرامة الانسان. ولكن فكري يا بنتي، واش القيمة ديالك في الشخصية والاخلاق والعقل ولا غير في شكل الجسد؟ يمكن ما عمري فكرت بهذه الطريقة. ولدك ولا بنتك في سن المراهقة ما كيحتاجوش غير الاوامر والصراخ، وملي كيقتنع الانسان بقيمة راسو كيولي الستر اختيار خارج من القلب، ماشي حاجة مفروضة عليه.